الاخوان، الدوبليكس ماشي همزه، كيتواجد في كيليز قرب اوتيل مراكش. المساحة ديالو 148 متر، فيه ثلاثة les suites. تفضلوا معنا. الدوبليكس فيها 3 suites. عندك la suite الاولى اللي هي هذه كما كتشوفوا، ب la télé ديالها، فيها ال bardage، عندك la clim، placard و la salle de bain اللي هو كما كتشوفوا ال séparation ديال الزاج trempé. كما كتشوفوا عندك la cuisine ديالك امريكا اللي هي هادي، عندك هنايا salle à manger وعندك الصالون ديالك، ما شاء الله تبارك الرحمن، كبير ما شاء الله. مساحة ديال الدوبليكس 148 متر، وعندك هنايا جاكوزي ديالك. امدام تبرعي ليا مع راساتك، و la clim كما كتشوفوا. كما قلت لكم الاخوان، الطابق الارضي فيه 93 والطابق الاول فيه 55 متر، هي 48 متر الاخوان. كما كتشوفوا هنايا toilettes des invités و les escaliers كما تشوفوا بالرخام، les garde-corps ال inox. وكنشوفوا الاخوان، الطابق الاول فيه deux suites، هذه la suite الثانية كما كتشوفوا، هذا هو الحمام ديالها. كما قلت لكم الاخوان، كل suite ب la clim ديالها، ب la télé، يعني كتبع الدوبليكس تاع الاخوان بالفراش ديالها. هذه suite الثالثة والاخيره، كما كتشوفوا فيها واحد ال hall هنايا، البلاكار، وعندك هنايا la salle de bain. اخوان، الثمن ديالها اللي هو 350 مليون سنتيم، يعني الثمن 25 الف درهم لل mètre carré. ومرحبا بكم وساعة سعيده، والسلام عليكم.